مننسى حالنا مرات، منبطل نعرف حالنا، مثل كأنه أنا اللي مفروض أكتر حدا بعرف نفسي بطل بعرف نفسي. بنسى الشغف، هيدا الشغف اللي مرات بتحس إنه كيف بيقول الرومي your soul is on fire، يعني في شي هيك بيوعي لك روحك، بشعلها بطريقة إيجابية. بس للمفاجأة بيجي ناس أغراب، لنفرض بقعدة اجتماعية، فبيقولوا لك شو عم تعمل هون؟ أنت محلك مش هون. تخيل إنه الناس الأغراب بيعرفوك أكتر ما أنت بتعرف حالك. شي محزن، بس دايماً في وقت لليقظة، لواحد يرجع يوعى. ممكن مرات أنت مش سعيد. طب أنا عندي بالمبدأ الأشياء اللي أنا بدي إياها والأشياء اللي اشتغلت عليها، بس في شي ناقص، في حلقة ناقصة، في شي مش راكب، في شي مش زابط، في شي ما فيك تغمض عينك عنه. تكتشف إنه أنت شو الشي اللي من جوا روحك بدها إياه، اللي بيسعدك. تبلش تتعلم وبترجع لنفسك، يعني أنت البداية وأنت النهاية.